توانسه، مجرد درس صغير حطوه في بالكم وروحوا. ماني جاي ندابز معاكم ما والو، غادي نعطيكم درس صغير parce que على بالي بلي نتوما حيوانات. بالنسبة للقضية اللي صارت عندكم، تسببتم بمقتل مواطن جزائري. خلونا من سيد ضيف وكسموه، parce que هذيك عندنا في الجزائر كي نسمعوا بلي ولا كي نعرفوا بلي هذاك السيد ضيف حاله خاصه، cas spécial. ماشي من الرجال عندنا في الجزائر انه كي تشوف الراجل مع العائلة تاعه، حتى ولو كان ما عادش يدير لك، تعدى عليك، طيح لك، ما عادش يدير لك، روح وخليه، راه مع العائلة تاعه. ما راكش راجل وما راكش انسان وراك جايح ورخيص اذا تعديت على راجل مع العائلة تاعه، لانه راح تعتبر تعديت على العائلة تاعه كاملة ماشي غير عليه. وما نقدرش نفهمها لكم هذه النقطة بالذات، ما نقدرش ندخلها لك في راسك ونفهمها لك علاه نديرو هاك، parce que ما راكش جزائري، راك تونسي. انت تونسي وانا جزائري، حنا ما نقدروش نفهموكم نتوما كي دايرين، وانتوما ما تقدروش تفهمونا حنا كي دايرين، وما تقدروش تكونوا كيفنا. نتوما ما تعديتوش على راجل فقط، تعديتوا على العائلة كاملة بمعنى الكلمه. تعديتوا على، ضربتوا الراجل وضربتوا المراة وضربتوا حتى الطفل. علاه؟ parce que داك الطفل توشى حبه حوت وعاود ردها. حبه حوت كلفته ثمن غالي، حبه حوت غادي تعيشه في عقده. كي يقول انت مالك معقد كيما هكا، يقول لهم حبه حوت كلفتني المقتل تاع الوالد تاعي. وين؟ في تونس. علاه توشيت حبه حوت عاود رديتها؟ كنت غريان ما كنتش نعرف. بويا داها النيف عليا. تحاموا فينا الصياده، تحاموا فينا انا وما وبويا وكنا كانوش عام واحد. المشكل ما راش هنا، ما كنتش باين نهضر على هذا ال sujet انا كاع. كنا نقراو في كاش تونسي ولا زوج ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة يخرجوا يهضروا على هذه القضيه. كنا نقراو في كاش تونسي ولا زوج يخرجوا ويقول لك الجزائريين زعما ماناش دايرين كيما هكا، سمحوا لنا سمحوا لنا، عندنا بعض الحيوانات هنا وما لقيناش كي نديروا معاهم، لا غالب غير سمحوا لنا، راهم محشمين، خطره متعدين على حافلة، خطره متعدين على عائله، سمحوا لنا. كانش تونسي خرج وهضر عفسه كيما هذه، ما كانش تونسي خرج وجاته bizarre. بالعكس، رانا نشوفوا في الجزائريين داهم النيف على ولد بلادهم وغايضهم الحال. راكم تدخلوا عندهم les commentaires تزيدوا تعايروا، غاسلين وجوهكم. عباكم كون نقطعوا عليكم الخير اللي رانا دايرينه فيكم شي يصرى فيكم؟ عباكم كل الجزائر تقطع عليكم الخير اللي راهي دارتها فيكم شي يصرى فيكم؟ راكم حاسبين روحكم بلد سياحي وكاع. اقسم لكم بالله العلي العظيم، وراني نقسم بربي، لو كان الجزائر تقطع عليكم واش راهي دايرة معاكم، ما كاين اللي يعرفكم وما كاين اللي يجي عندكم، وانتم بالذات ما تولوش تعرفوا بعضكم البعض، ما تولوش تعرفوا بلادكم، تولي تشوف النزوح التونسي. انتم اكثر بلاد نقدروا نقولوا عليها كجزائريين خيرنا سابق عليهم. حنا خيرنا سابق عليكم انتم التوانسة، وخيرنا من وين ومازال مستمرة، من وين دايرين فيكم الخير ومازال مستمر. كنا كنسمعوا بلي الدولة الجزائرية قامت بدعم ولا مانيش عارف مدة الدعم لتونس ومانيش عارف، وحنا محتاجين كجزائريين نضربوا النح، نضربوا النح وما ندوهاش فيها. على بالنا على الجزائر يديرها على بال، بصح والله العلي العظيم ما تستاهلوا. و message صغير لولاد بلادي، كي عندك كلب في حديقة الحيوانات قبل لا تلوم الكلب لوم روحك، انت اللي رحت عنده. السلام عليكم.